مرحبا أصدقائنا، كيفكم؟ شو أخباركم؟ اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم بدي أطبخ، والله جاي رفيقتي وجت وقت الغداء، بدي صدر الفروج بدي أقليه، بدي أسوي تبولة، بدي أسوي الرز. خليكم معنا لآخر الفيديو. لا والله هذا مو صدر الفروج، فخاد فرمته ناعم على اساس مجهزتهم بدنا ناخذهم على مشاوي. جو صار مطر ما رحنا، بدي اقليه بالطواية. هلا خليكم معنا لاخر الفيديو. وقبل ما نبلش بالفيديو، اذا عم بتشوفونا لاول مرة لا تنسوا تشاركوا بالقناة وتفعلوا الجرس مشان يوصلكم كل شيء جديد. ويلا نبلش بالفيديو. أنا هون فرمت مشان التبولة، هذا خس، بندورة، خيار، ثوم، بصل، بقدونس. بصراحة لازم أحط بصل أخضر بس أنا ما عندي، راح أضيف فوقه بصل يابس. أصدقائنا هون بدي أساوي الرز، بصراحة كنت بدي أساوي بالسمنة، معه مرض قلب ما بصير سمنة. ماما رح أضيف فليفلة. أصدقائي حطيت بهار أسود أبيض فوقه، بدي أحط معلقة 7 دول، 7 بهارات، 7 دول. صراحة ما حطيت سمنة لأنه ما بصير معه، إجباري حطيت شوي زيت عشان تطلع حارة شوي. بدي أضيف ماجي فوقه، بدي أحط واحدة تانية. اليوم فاطمة عم بتصورني، الله يعطيها العافية. هلا رح وطي الغاز تحته، بسكر فوقه لبين ما يغلي برجع لكم. بدي احمص اللحمة الفخاد، هذا متبلته مجهز بس بدي اقليه. يا سلام ريحة شاورما، مش شاورما كريا. أصدقائنا هون سوينا قهوة كمان، الجماعة بدهم قهوة، القهوة بتنكب. بسم الله الرحمن الرحيم. هيك قهوة. قعدنا نتجنعك. أصدقائنا بدي أحط الليمون فوق القهوة، هذا دواء كتير كويس. سووا قهوة وحطوا ليمون فوقه مشان القسطرة، هو عامل قسطرة لأنه عم نحط له قهوة فوقه، ما بيأثر عليه القهوة. أصدقائنا لما بتصير تفرموا بصل السكينة دهنوها زيت، ما بتحترق العيون، طاوة طاوة. أنا لما بفرم بصل بشبع بكيف. أصدقائنا هون استوت اللحمة، يا سلام. انت شغلة 5 دقايق تتحمص شوي وبعدين بنطفيها. أصدقائنا هاي تبولة بدي أضيف فوقها نعناع. شوية فليفلة. ملح. هلا بعدين بندوق. وهون السميد حيطة تحت البندورة. يا غريتك بدي اضيف له وحدة ثانية. الحين بنحبها حامضة شوي. هلا بدي اضيف فوقها زيت حلو. هذا زيت عفريني من قلب جنديرس. خليني احركه وبشوف اذا كان بده كمان ولا ما بده. هي ما بعرف هي تبولة إذا بتعرفوها عنا ولا ما بعرف، نحن هيك بنساوي. أنا هون بدي أفضي التبولة. هناك هذا جاط التبولة صارت جاهزة. هون بدي أفضي اللحمة. بسم الله الرحمن الرحيم. صايرة هاي اللحمة صارت جاهزة كمان. هالمرة سوينا رز بلا شعيرية. شوية بهار أسود. أصدقائنا سفرتنا الله صارت جاهزة، إن شاء الله ينال أعجابكم. تفضلوا تغدوا معنا. هلا تغدينا، بدنا نحط الفواكه. هلا بدي احط الفواكه. بس شوي هيك نغطيها شوية ميات. هلا بغسل شوية عنب كمان. أصدقائنا فواكه هلا صارت جاهزة، والله العظيم هدول ما بعرف بيقولوا عليه توت بري، مو توت اللي عنا، توت بري بيقولوا، كثير طيبة. هاي الفواكه صارت جاهزة، هلا بنحط لهم فواكه كمان. وقد كد ما رونش لنا على اساس ما داخل مشان يلعبوا فيهم اولاد الكبار، عم بيلعبوا اولاد الكبار. اصدقائنا حطينا هون على الارض لانه الطاوله حطيناها هون مشان الشاشه، اولاد عم يلعبوا بالشاشه، حطينا طاوله قدامها. هي سوينا قاعده بالارض. انا خلصنا الغداء، انا بدي اجلي الجليات، ما شاء الله طلعوا. هلا نفرجيكم قبل وبعد. أصدقائنا وصلنا لنهاية الفيديو، هي خلصنا المطبخ. بتعرفوا بعد ما بيروح الضيوف البيت بيقوم بيقعد، وبصراحة ضيوفنا ما كانوا غرباء، كانوا من أهل البيت، يعني سوينا من البيت الطبخ. وهذا الفيديو، إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تشاركوا بالقناة وتفعلوا الجرس مشان يوصلكم شيء جديد. نحبكم كثير وانطرونا الفيديو اللي بعد هذا. باي. أصدقائنا فيانا حابة تطالع حالها كمان، وهي فيانا دبي. أوبو.